المرأة يجب عليها أن تغطي وجهها عن الرجال الأجانب، ويدل لذلك قول الله عز وجل: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. والجلباب هو الذي تضعه المرأة على رأسها ويغطي وجهها. وعائشة رضي الله عنها كما في الصحيحين تقول في قصة الإفك: لما رأيته، تعني صفوان بن المعطل، خمرت وجهي، يعني غطيت وجهي. هل هناك أصرح من هذا؟ وهل يعقل أن الشريعة الإسلامية تنهى المرأة عن أن تضرب برجلها وتبيح لها كشف وجهها؟ والله تعالى يقول: ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. أيهما أقرب للفتنة، كشف الوجه أو ضرب الرجل لأجل أن يسمع صوت الخلخال؟ ثم إن الخاطب إذا خطب امرأة، لو كانت المرأة تكشف وجهها ما في حاجة لأن يطلب الخاطب رؤيتها، أنه سيراها كاشفة، معنى ذلك أنها تغطي وجهها وتتحجب عنه، فهو يريد أن تكشف له الوجه لكي يراه. فالقول الراجح أن المرأة يجب عليها أن تغطي وجهها عن الرجال الأجانب.